من أنت؟ أنا طالب بالجامعة. أنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. من أين أنت؟ أنا من رامپور. ما اسمك؟ اسمي محمد فيزي. ومن ذلك الفتى الذي معك؟ هو زميلي. أهو أيضا من رامپور؟ لا، هو من أمرتسر بنجاب. ما اسمه؟ اسمه حيدر. ما لغتك يا فادي؟ لغتي أردية. أهي لغة سهلة؟ نعم هي لغة سهلة. وحيدر ما لغته؟ لغة بنجابي وهي لغة صعبة. أذهبت إلى الجامعة؟ نعم ذهبت. لك أخ؟ نعم لي أخ واحد اسمه محمد راجا. عندك سيارة يا أخي؟ نعم عندي